الحمد لله، الحمد لله أعلى لأهل طاعته في مقام حضرته قدرا، ورفع لهم في أرضه وسمائه حمدا وذكرا، وفتح لهم أبواب فضله فأعقبوا النعمة منا وشكرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بالملك والتدبير خلقا وأمرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تقصر الهمم عن وصفه نظما ونثرا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان صلاة وسلاما لا ينقضيان عدا وحصرا. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، اتقوه يكفر عنكم سيئاتكم ويعظم لكم أجرا. أيها المؤمنون، حياة الإنسان محدودة وأيامه محصاة معدودة، ما أقرب الأمس وأهناه